السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب. اليوم ما جيتكمش بروتين، جيتكم بوصفه تاع les fruits بالكاوكاو. هي الوصفة الاصلية باللوز، ولكن كاين بزاف ما ينجموش للوز، درناها بالكاوكاو وتجي واحد البنه ما نحكي لكمش، تقول عليها لوز. هنا راح نعطيكم في اخر الفيديو راح نعطيكم السعر تاع الحبة شحال، و la farce يعني الحشو تاعها، الوزن تاعها والوزن تاع الحبة، وراح نعطيكم الوصفة اللي انا معتمداها في طلبياتي تاع les fruits. كملوا معايا la vidéo. وهنا حبوباتي راح نبدو الوصفة تاعنا. هنا عندي 300 غرام كاوكاو ابيض. هنا الكاوكاو راني محمصه، مش محمصاته، غير تشعلت الكوشة سخنت تحيته ومن بعد قلعتها، قلعت الكاوكاو ما خليتهش حتى يحمر، لازم يقعد ابيض. هنا نفس الطريقة تاع الكاوكاو في les fruits تاع اللوز. انا هنا كانت عندي الطلبيه تاع الكاوكاو. هنا رحيت الرحيه الاولى الكاوكاو تاعنا، ومن بعد نجيب sucre glace تاني 300 غرام، نفس الكمية تاع الكاوكاو مع نفس الكمية تاع ال sucre glace. هنا تستعملوا يا اما المرجان يا اما نونوكس. نخلطوهم مليح ونعاود نرحوهم للرحيه الثانية مع بعض. هنا نجيب الغربال تاعي ونغربلهم مليح. بعد ما نغربلهم راح نزيد مغرف تاع la vanille، راح نزيد نص مغرف تاع دهان، نص مغرف تاع جلوكوز، وعطر اللوز الحلو. انا هنا ما كاش عندي ما درتش. ونلموهم هنا تزيدوا الماء غير بشوية خير ما تجروها. هنا انا نلمها بالماء تاع سعيدة، الماء تاع الحانوت، يعني كاين اللي يدير شربات، كاين اللي يدير البيض. انا ما نبغيش ديك الطريقة، وكل وحده والطريقة تاعها، وكل وحده باش تلمها. كيما قلت لكم انا نستعمل ماء سعيدة خاطش déjà راه فيها sucre glace وراه فيها la farce يعني، وتزيدوا شربات راح تجي حلوة بزاف. والبيض ما نبغيش هكاك وحده، البيض هكا ما راحش تعاود الطيب. هنا كيما شفتوا هاد الالوان اللي نستعملهم فريكتا، هادو هما اللي نستعملهم في les fruits فريكتا، يا اما تاع الغبرة يا اما فريكتا سائل. انا نبغي الفريكتا السائل هذاك روعه. هما يديروا 15 mille، يا اما فريكتا سائل يا اما الفريكتا الغبرة، هادو روعه. هادو وريت لكم برك القرعة كي دايرة. عندي هنايا الالوان. هنا انا واش استعملت، كانت عندي في الطلبيه الخوخ والليم والتشين، رحت استعملت قسمتهم على 3، والوزن نستعمل انا 35 غرام في العجينة، و la farce نستعمل 25 غرام. هنا درت اللون الاصفر للليمه، وهنا ماذا بكم تستعملوا الكوبات راح تساعدكم بزاف، وتقعدوا تزيدوا اللون تدريجيا حتى تتحصلوا على اللون اللي راكو باغيينه. المرة الجاية ان شاء الله راح ندير معاكم la farce اللي نستعملها لداخل، غير هي غير la génoise و chocolat à tartiner و crème au beurre، وكاين اللي يزيد الجوز لداخل او مكسرات. هنا استعملت اللون البرتقالي مع اللون الاصفر باش تحصلت على اللون تاع البرتقال. ودرك نغطيهم ونخليهم يريحوا. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. راني كملت الطلبيه تاع الزبونه، كان عندها 15 حبه les fruits تاع الكاوكاو. هنا بالنسبة للسعر نحسبهم 10,000 للحبه، والوزن تاع العجينة قلت لكم 35 غرام و la farce 25 غرام.